فيلمنا بيبدأ بالطفل الجميل ده اللي بيودع أمه وداخل الحضانة، وبعدين بتدخل عليهم المدرسة ناينة اللي كل الطلاب بيحبوها بعد رجوعها من الأجازة اللي كانت لمدة 3 أسابيع. فبتقرر إن هي تحتفل بعيد ميلاد طالبة عندها اسمها نيها. بعدين جت الموظفة اللي شغالة معاها واسمها سافيتري، كانت عايزة تروح تغير عنوان بطاقة التموين، فالمدرسة ادتها أجازة. بعدين ناينة راحت لروهيت خطيبها اللي بيشتغل محامي، وكان بيقنعها ان هي تعمل عيد ميلادها السنة دي علشان هي مش بتحب تحتفل بأعياد الميلاد. وشافوا في الأخبار ان رئيسة الوزراء هتيجي جنوب مومباي في زيارة للمدينة، فروهيت كان معجب بأدائها جدا، وقال ان هو بيتوقع ان هي هتغير الهند للأحسن. بس ناينة كانت بتضحك وكانت مش موافقة على الكلام ده. بعدين شغلت كرتون للأطفال ودخلت كلمت البوليس وقالت له إن هي واخدة 16 طفل رهينة وعندها مطالب علشان تسيبهم، وراحت قفلت الأبواب والشبابيك، وكان معاها مسدس وجهزته معاها. بعدين سواق الطفل نيها جاب الحلويات والتورته لزوم عيد ميلاد اللي كانوا هيعملوه، ودخل يدخل العلبة وهو بيحطها على الترابيزة. الموبايل وقع، نزلت تجيبه، فراح شاف المسدس اللي في ظهرها، راحت هددته ولزقت له بقه وقالت له لو اتكلمت هقتلك. بعدين سافيتري اكتشفت ان هي نسيت الموبايل جوه الحضانة، فراحت رجعت علشان تجيبه. راحت على الباب الامامي لقيته مقفول، فدخلت من الباب الخلفي وكانت ناينة مش واخدة بالها. بعدين لقيت الحاجة مدلوقة في المطبخ وسمعت صوت الراجل وهو بيحاول يستغيث، فراحت دخلت عنده وشافته. ناينة هددتها بالمسدس وربطتها هي كمان وحطتها جنبه. بعدين البوليس جه وسأل فرد الأمن اللي بره على الباب، فقال له مفيش حاجة. راح سمع صوت الكرتون شغال، فاعتقد ان هو في حد بيعمل فيهم مقلب. بعدين جت الشرطية ولما سألت الضابط قال لها مفيش حاجة، ده واحد شكله كده بيهزر. الضباط وهم واقفين، ناينة ضربت طلقة علشان تأكد لهم ان الموضوع بجد ومش هزار. الشرطية كلمت ناينة وسألتها عن عدد الأطفال. ناينة قالت لها انا عايزة اكلم واحد اسمه جيفيد خان، وده ضابط في الشرطة. صممت على كده واديتها ساعة علشان توصلها بيه. البوليس حاصر المكان وبدأ يخلوا المنطقة كلها من الناس. بعدين عملت لايف وقالت لهم ان هي محتجزة الأطفال لحد ما الشرطة تنفذ مطالبها. روهيت شاف الفيديو فحاول ان هو يتصل بيها بس ما كانتش عايزة ترد. بعدين جافيد خان جه عند الحضانة وعرف ان البيت اللي فيه الحضانة ده ملك خطيبها روهيت، فاتصل بيه علشان يجيله. وبعدين اهل الاطفال جم للموقع. جافيد خان اتصل بناينة وقال لها عايزة ايه وايه طلباتك. قالت له انا عايزة 50 مليون في مقابل ان همشي طفل واحد بس. قال لها انا عندي حل ليكي، احنا ممكن نديكي ال50 مليون ونجيب لك طيارة خاصة تنقلك في اي مكان في العالم ومحدش هيعمل لك حاجة، بس سيبي الاطفال كلهم هنا. قالت له في خلال ساعة واحدة حولي 50 مليون على حسابي ومش هكرر كلامي تاني، وراحت قافلة معاه. الشرطية ما كانتش موافقة على ان هم يدوها 50 مليون، وده اللي خلاها تجهز خطة للهجوم. نايمة عملت فيديو تاني وقالت ان هي طلبت من الحكومة 50 مليون، ولو ما نفذوش طلباتها هتقتل كل ساعة طفل بترتيب الحروف الأبجدية، وكان أول طفل في الحروف اسمه أكاش. فالشرطية أمرتهم بقطع النت وإرسال التلفزيون عن الحضانة وأمرت بالهجوم. نايمة قبل ما التلفزيون يفصل عرفت ان البوليس هيهجم على الحضانة. اتصلت بالضابط وقالت له برغم ان حذرتك من اقتحام الحضانة برضه هتقتحموها؟ طب شوف بقى في خلال الدقايق الجاية انا هعمل ايه. وده اللي خوف في الضابط ونزل اتخانق مع الشرطية علشان توقف اللي هي بتعمله، بس هي رفضت وكانت عنيدة جدا. ناينة طلعت وضربت عليهم نار، فالضابط امرهم بالانسحاب. بعدين خدت موبايل سافيتري وخدت منه نت، وراحت صورت لايف وهي بتقتل أكاش، وده اللي خلى قائد الشرطة يمشي الشرطية كاترين من المهمة. الشرطة حولت لها ال50 مليون ورجعوا لها شبكة الموبايل. كلمت الضابط خان وقالت له اسمين، وقالت له عايزاك تجيبهم لي، وهما راكيش ماطر وشاران كومار، ودول كانوا بيشتغلوا في مدرسة BWC. وبعدين طلبت ان هي تكلم رئيسة الوزراء.
بعدين عملت فيديو تاني بطلبها التاني ان هي تكلم رئيسة الوزراء في خلال ساعة، ولو ما كلمتهاش هتقتل تاني طفل. بعدين ناينا خرجت الطفلة نيها وعملوا استطلاع رأي. كان رأي الجمهور ان الاغلب ما كانش عايزها تكلم رئيسة الوزراء. بعدين وزير الداخلية ورئيس الامن الوطني كلموا رئيسة الوزراء ورفضوا ان هي تكلم ناينا، فقالوا لها ما ينفعش واحد من الشعب العادي يقعد مع رئيسة الوزراء ويكلمها. بس رئيسة الوزراء قالت لهم ان حياة الاطفال اهم عندها من كل الكلام ده. ناينا عملت فيديو جديد وقالت لو رئيسة الوزراء كلمتها هتمشي طفلين. بعدين رئيسة الوزراء كلمتها وطلبت منها ان هي تيجي تقابلها وش لوش، وده شرطها علشان تسيب طفلين يخرجوا. الضابط كلمها واتخانق معاها وقال لها هو انت اتجننتي؟ انت عايزة تقابلي رئيسة الوزراء وتقعدي معاها كمان؟ راحت قالت له قدامك ساعة ورئيسة الوزراء تكون عندي. بعدين الشرطة راحت بيت ناينا علشان تفتشه، فلقيوا عندها أدوية اكتئاب، وفتحوا الكمبيوتر بتاعها وقلبوا فيه ولقيوا عليه روشتات لدكتور نفسي، ولقيوا كمان ان الدواء شاريه من قريب. راحوا يسألوا الراهب التاني عن ناينا وعن الدواء اللي هي بتاخده، وفي الوقت ده المذيعة شايليني كانت بتتصل بيه بس هو مردش عليها والتليفون وقع فالخط اتفتح. فقال لهم ان هي كانت بتاخد دواء اكتئاب من ساعة ما ابوها مات علشان ما كانتش قادرة تستوعب موت ابوها، بس ما يعرفش حاجة عن اللي هي جايباهم من قريب دول. والمذيعة شاليني كانت سامعة كل ده وكانت بتسجل المكالمة. بعدين ناينا خرجت طفلين. سكرتير رئيسة الوزراء وكبار المسؤولين رفضوا ان هي تقابل ناينا، وامر الضابط ان هو يتصرف حتى لو هيستخدم العنف والاطفال جوه. فالضابط اتصل بناينا وقال لها ان رئيسة الوزراء رفضت تقابلها وطلب منها ان هي ما تعملش حاجة للاطفال. ناينا صورت فيديو وقالت ان هي هتلعب لعبة الموت والحياة مع 3 في الفيديو الجاي. رئيسة الوزراء شافت الفيديو واتخانقت مع السكرتير ووزير الداخلية ورئيس المخابرات وان هما ازاي اعلنوا ان هي مش هتقابل ناينا. بعدين المذيعة شاليني ذاعت التسجيل اللي سجلته الرهيط وهو بيتكلم عن ناينا واتهمت ناينا بالجنون، وده اللي خلى ناينا تكلمها وتقول لها انا مش مجنونة، بس لو انتوا عايزين تشوفوا الجنون انا هوريهولكوا. سافيتري طلبت منها ان هي تدخل الحمام، ولما ناينا فكتها زقتها وضربتها وفكت السواق ومسكوا ناينا ضربوها بس قدرت ان هي تضربهم. فهو حاول يمسك المسدس وهي كمان حاولت تاخده منه، فطلعت طلقة من المسدس جت في رجله. الشرطة والإعلام سمعوا صوت ضرب النار واعتقدوا إن هي قتلت الطفل كمان. صورت فيديو تاني لإصابة الراجل وقالت لو رئيسة الوزراء ما جاتش هقتل ال3. بعدين احتفلت بعيد ميلاد الطفلة نيها، وكانت وهي بتحتفل كانت بتفتكر عيد ميلادها وهي طالبة في المدرسة. بعدين البوليس عرف يقبض على ركيش مقطور اللي ناينا طلبته، واتصلت بالدكتورة النفسية اللي ناينا كانت بتتعالج عندها وعرفت منها ان هي كانت بتعالج ناينا وهي عندها 16 سنة. بعدين جابوا امها وحققوا معاها. فكرت الضابط خان بقضية بنتها سنة 2007 لما كانت في المدرسة و2 اغتصبوها، ولما راحت تقدم بلاغ كان الضابط خان هو المسؤول عن القضية وما جابش المجرمين، فسألته لقيتوا المجرمين ولا لسه برضو. بعدين الضابط فكر الشرطية ان القضية دي كانوا هما الاتنين مسؤولين عنها، وكان في نفس الوقت قضية سياسية هما برضو بيحققوا فيها، فأهملوا قضية ناينا علشان لقيوا ان القضية التانية هتعليهم في مناصبهم، فده خلى المجرمين اللي عملوا كده في ناينا يهربوا ومعرفتش تاخد حقها. بعدين رئيسة الوزراء راحت لها، فالضابط حكالها على اللي ناينا تعرضت ليه وهي صغيرة. رئيسة الوزراء كلمتها وناينا طلبت منها ان هي تطلع لها، فرفضت وقالت لها انتي قتلت طفل، ازاي عايزاني اثق فيكي واطلعلك؟ قالت لها طب ثواني هوريكي حاجة. بعدين ناينا خرجت اكاش وسافيتري واتضح ان هي ما قتلتوش. قالت لها واثقة فيا دلوقتي؟ واثقة اني مش قاتلة؟ انا عايزة اتكلم معاكي بس ونقعد مع بعض. رئيسة الوزراء دخلت ومعاها الضابط خان. ناينا حولت 50 مليون للجمعيات الغير حكومية لإعادة تأهيل ضحايا الاغتصاب، وطلبت من الوزيرة ان هي تدوس على زر التأكيد علشان تحول المبلغ، والوزيرة دست على الزر والمبلغ اتحول فعلا. فالوزيرة عرفت ان هي ما كانتش عايزة المبلغ ليها،
طلبت منها ان هي تعمل عقوبة الاعدام للمغتصبين، وحكت لها عن اللي هي مرت بيه وهي صغيرة وهي واهلها بعد ما حصل لها كده، واتعقدت من كل حاجة ومن كل الناس، وحتى كانت بتخاف من رؤية خطيبها كل ما يجي يحضنها، وكانت خايفة لو عارف يسيبها. رئيسة الوزراء قالت لها احنا قبضنا على المجرم الاولاني ركيش وهنقبض على التاني. قالت لها التاني قاعد وراكي اهو. وطلع هو سواق الطفلة نيها، هو اللي كان سواق في مدرستها واغتصبها وهي صغيرة، وغير اسمه وعاش حياته عادي. وقالت لها ان هي من 3 اسابيع لما شافته هو جاي يوصل نيها كانت دي صدمة بالنسبة لها، فقررت ان هي لازم تاخد حقها اللي معرفتش تاخده وهي صغيرة. فمسكت المسدس وفضلت تسأله علشان يقول الحقيقة، بس هو كان عمال ينكر. بعدين خد المسدس من الضابط وراح وجهه ليها وكان هيقتلها بيه، بس المسدس طلع فاضي. فراحت نيها عملت معاه اللي هو يستاهله وراحت قتلته. وبعدين قبضوا على نيها وكان الكل متعاطف معاها واهلها شجعوها. بعدين رئيسة الوزراء وقفت في البرلمان وطلبت بتعديل قانون معاقبة المغتصب علشان الستات تقدر تمشي وتعيش في امان. بعدين ناينا وهي في السجن بقت مدرسة للسجنات وبقت بتعلمهم القراءة والكتابة. وبعدين بتقرا في الجريدة ان هم اصدروا قانون جديد اعدام المغتصبين. ناينا حست ان هي انتصرت وان قضيتها نجحت. وبكده يكون خلص ملخص فيلمنا. لو عجبك الملخص اشترك في القناة وفعل زر الجرس ودعمنا بلايك، واكتب لنا رأيك في الكومنتات.